اللهم إنا نسألك أن ترحمنا بالقرآن وتجعله لنا إيمانا ونورا وهدى ورحمة. اللهم علمنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوة منه آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا من جاء ولا من جاء ولا منتجى منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول